بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك يا أخي؟ اسمي محمد رضا واسمك الكريم. اسمي محمد سجاد. من أين أنت؟ أنا من الأخوات وأنت من أين؟ أنا من العراق. كيف حالك يا أخي؟ أنا مريض. كيف صحتك الآن يا أخي؟ الحمد لله لقد تحسنت قليلا. ما الذي أصابك يا أخي؟ نسأل الله الالتحاق بالحل. ما الذي أصابك يا أخي؟ أصيب بالحمى شديدة. ما هو سببها؟ سببها الالتحاق بالحل. راجعت الطبيب؟ نعم راجعت لي مرتين. ماذا أعطاك؟ أعطاني الرخصة. هل عرفت ما فيها؟ نعم عرفت ما فيها. بكم اشتريته؟ اشتريته ب500. هل تناولت الدواء؟ نعم تناولت الدواء. أسأل الله تعالى أن يعجل شفاءك. قال